السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو ان شاء الله ديال اليوم غادي نخصصوه على لاغليكوليز. وقبل ما نهضروا على لاغليكوليز بغيت نهضر لكم على كيفاش منين كيجيونا هذوك لي غلوسيد وكيفاش كتوقع لا ديجيستيون اي لاسيميلاسيون دي غلوسيد. دونك كما كتشوفوا في هذه الصوره هذه، دونك لي غلوسيد ça peut être reconnu des glucides complexes comme l'exemple ديال l'amidon ولا مثلا le saccharose ou le lactose. Donc les deux ce sont des disaccharides, alors que l'amidon c'est un glucide complexe. Donc les glucides كاملين كيجيونا par les nutriments وبغينا نعرفوا كيفاش كيوصلوا le sang وكيفاش كيوصلوا les organes. Donc كما كتشوفوا في هذه الصوره، دونك عندي ثلاثه ديال لي زيتاب باش انه توقع عندي لا ديجيستيون اي لاسيميلاسيون دو غليسيد. l'étape الاولى كتكون au niveau ديال لا بوش dans la bouche, l'étape الثانيه dans l'intestin et au niveau de la muqueuse intestinale. دونك نشوفوا اشنو كيوقع au niveau ديال لا بوش. au niveau ديال لا بوش كيبان لينا بان هاد لي غليسيد كومبلكس اللي مثلا بحال لاميدون كيديغراداو بار هاد لونزيم اللي هو لاميلاز ساليفير اللي كيكون au niveau ديال لا ساليف ديالنا باش انه كيعطينا لي ديكسترين ou le maltose. Donc les dextrine c'est un polyglycose, donc ce sont des oligosaccharides. On a le maltose autant que disaccharides. Donc هنا بالنسبة شنو كيوقع في la bouche بالنسبة لي glucides complexes. Alors que فاش كنشوفوا le saccharose ou le lactose كيبان لينا بانه au niveau ديال la bouche ما كيوقع ليهم والو. دونك فاش كنمشيو للانتستان، دونك نكملوا هنا فاش كنمشيو للانتستان دون لانتستان شنو تيوقع؟ هاد لي ديكسترين و لو مالتوز كيعاود تاني يتعرضوا لواحد لونزيم اخر، دونك تيديغراداو باغ لانترفونسيون ديال هاد لونزيم اللي هو لاميلاز بانكرياتيك باش انهم يتحولوا للايزومالتوز و لو مالتوز. دونك لو مالتوز قلت لكم بانه il s'agit bien d'un disaccharide, donc فيه دو غليكوز. هاد لو مالتوز الى ديغرادا غادي يعطيني لو غليكوز و لو غليكوز، alors que هاد لي ديكسترين الى ديغرادا دونك غادي يعطيونا لو مالتوز et l'isomaltose. من بعد هاد l'isomaltose و لو مالتوز تيديغراداو وكيعطيونا في النهايه ديال المطاف لو غليكوز par l'intervention ديال لو مالتاز بالنسبه لو مالتوز. donc le maltose est dégradé en présence de maltase en glucose et l'isomaltose est dégradé en glucose en présence ديال هاد l'enzyme اللي هو isomaltase. donc هذا بالنسبه لي complexe بحال l'amidon شنو تيوقع ليهم au niveau de l'intestin. alors que في المقابل الا كانوا عندنا لي ديساكاريد اللي كيجيونا بار لي نوتريمون قلنا بانه ما كيوقع ليهم والو au niveau ديال لا بوش، كيمشيو ديريكت للانتستان. au niveau ديال الانتستان كيتدخل هاد لونزيم اللي هو لو ساكاراز بالنسبه لو ساكاروز و لو لاكتاز بالنسبه لو لاكتوز باش كيعطيونا في نهايه المطاف دي مونوساكاريد. هاد لو ساكاراز دونك الى تديغرادا لو ساكاروز كيعطينا لو فريكتوز اي لو غليكوز، et le lactose il a dégradé en présence du lactase donc كيعطينا لو galactose et le glucose. يعني في نهاية المطاف هاد لي glucides اللي كيجيونا par l'alimentation ولا par les nutriments كيتديغراداو في دو زيتاب باش اننا نوصلوا لي مونوساكاريد اللي هما لو غليكوز فريكتوز galactose. من بعد في ليطاب الثالثه اللي كتوقع au niveau de la muqueuse intestinale، هاد لي مونوساكاريد كيدخلوا لونتيروسيت اللي هي سيلول انتستينال. وكيف ما كتلاحظوا في هاد الشكل هذا كنلاحظوا بان لو غليكوز اي لو galactose كينتقلوا للانتيريور ديال هاد لا سيلول انتستينال بار واحد لي كوترانسبور اللي هما كيتسموا CLGT، alors que le fructose كينتقل بار لو gluti 5 l'intérieur ديال هاد الانتيروسيت. donc une fois هاد le glucose et le galactose كيوليو à l'intérieur ديال l'antérocyte و le fructose تا هو تيولي à l'intérieur ديال l'antérocyte خصهم يدوزو دابا لو sang. donc باش انهم يدوزو vers le sang كيتدخل واحد الترانسبورتور اخر باش انه كيخليهم يدوزو لو sang. une fois كيوليو في لو sang donc تيمشيو vers les organes. دونك انطلاقا من هذا الشكل ديال لا ديجيستيون الى السيميلاسيون ديال لي غليسيد كيتبين لنا بان لا ديجيستيون سو في دو ايتاب au niveau aussi bien au niveau de la bouche et au niveau de l'intestin
et donc l'étape الأخرى هي l'absorption كتوقع au niveau de la muqueuse intestinale. من بعد ندوزو les caractéristiques de la glycolyse. Donc la glycolyse se caractérise par plusieurs caractéristiques اللي منها أنها سيتوزوليك. فاش تنقول سيتوزوليك بمعنى أنها كتوقع au niveau ديال السيتوزول. universelle بمعنى أنها كتوقع au niveau ديال كاع les cellules ديال l'organisme. anaérobie ça signifie que elle ne nécessite pas un apport d'oxygène, يعني se fait aussi bien en présence et en absence d'oxygène. هنا فاش تنقول les intermédiaires phosphorylés ça veut dire les intermédiaires entre quoi et quoi. عرفنا حنا بأن la glycolyse هي le passage ou la dégradation du glucose باش كيعطينا le pyruvate. de pyruvate. Donc le glucose هو le composé مناش كنطلق ou le pyruvate هو le composé لاش تنوصل. Donc les intermédiaires entre le glucose et le pyruvate تيكونوا كلهم phosphorylés بمعنى أنهم حاملين للفوسفات. ثم la dernière caractéristique donc il se déroule en deux phases. فاش نقول il se déroule en deux phases يعني عندي deux phases. الفاز الأولى كتسمى phase d'investissement et la phase الثانية كتسمى phase de récupération. Donc الفاز الأولى كتسمى investissement علاش لأنه كان انفيستي فيها deux molécules d'ATP et la phase الثانية كتسمى phase de récupération علاش لأنه كنعاود نريكوبيري ديك l'ATP اللي كونسوميت في الأول. ندوزو دابا الفاز الأولى ديال لا غليكوليز اللي هي لا فاز d'investissement. هاد لا فاز d'investissement كتبدا بواحد لا رياكسيون اللي هي من الجليكوز للجليكوز 6 فوسفات. دونك الا شفتوا معايا هاد لا رياكسيون من الجليكوز اللي هو بدينا منه وبينا نوصلوا للجليكوز 6 فوسفات من التسميه ديال هاد لو برودوي اللي حصلنا عليه هنا. دونك هاد لو جليكوز في هاد الحاله كيتعتبر سبسترا وهذا لو برودوي. دونك هاد لو برودوي اللي حصلت عليه هنا كيبان ليا بانه فيه واحد الفوسفات يعني فيكساسيون ديال واحد الفوسفات. فاش نقول جليكوز 6 فوسفات بمعنى ان هاد الفوسفات هذا غنفيكسي في البوزيسيون 6. باش نعرف فاش البوزيسيون ديال لي كربون هنا عندي فونكسيون الديهيد وهنا عندي فونكسيون الكول بريمير. دونك التقييم كيبدا من الفونكسيون الديهيد لان هي اللي بريوريتير على الفونكسيون الكول. دونك التقييم غادي يبدا من هنا 1 وهنا هو 6 بمعنى ان هاد الفوسفات اللي تفيكسا غاتفيكسا عندي او نيفو ديال بوزيسيون 6. مزيان كما قلت لكم عندي فيكساسيون ديال الفوسفات. كي دي فيكساسيون ديال الفوسفات دونك اش من تيب د رياكسيون اللي كتكون فيها فيكساسيون ديال الفوسفات هي رياكسيون دو فوسفوريلاسيون. دونك فوسفوريلاسيون هي فيكساسيون ديال واحد الفوسفات. مزيان دابا عرفت اشنا هي لا رياكسيون اللي عندي هنا. دونك رياكسيون دو فوسفوريلاسيون بقى ليا نعرف اشنو عندي اونطر هاد لو غليكوز اي هاد لو غليكوز 6 فوسفات. الا قلنا فيكساسيون ديال الفوسفات وهاد الفوسفات باش بيتفيكسا غادي نفيكسيوه بواحد الA T P. دونك هنا غادي يكون عندي فيكساسيون ديال l'ATP باش كتعطيني l'ADP بلس غليكوز 6 فوسفات يعني ان هاد l'ATP هادي عطات الفوسفات للغليكوز باش انه يولي غليكوز 6 فوسفات افيك ليبراسيون ديال ADP. في الفيديو اللي فات كنت وريتكم جوج ديال الحويجات مهمين اللي هما لي تيب دو رياكسيون و لي تيب دونزيم باش اننا نعرف لونزيم كي كاتاليز واحد لا رياكسيون. اون فوا نعرف اش من رياكسيون و اش من كاتيجوري دونزيم غادي نقدر نعرف اشنو هو لونزيم كي كاتاليز لا رياكسيون. لحد الان انا عرفت بان هاد لا رياكسيون سي اون رياكسيون دو فوسفوريلاسيون و بانه راه عندي فيكساسيون كونسوماسيون دا تي بي. بقى ليا دابا نعرف اشنا هي لا كاتيجوري دونزيم اللي كتدخل في هاد لي رياكسيون اللي فيهم كونسوماسيون دا تي بي. دونك لا كاتيجوري دونزيم اللي كتدخل في لي رياكسيون اللي فيهم كونسوماسيون دا تي بي هي اللي كنسميوها بليكيناز. وهاد لي كيناز هما لي زونزيم كي انترفيان في لي رياكسيون دو فوسفوريلاسيون. بعد ما عرفنا بان لا رياكسيون سي اون رياكسيون دو فوسفوريلاسيون ولا كاتيجوري دونزيم اللي كتدخل في هاد لا رياكسيون هما لي كيناز وبانه عندي كونسوماسيون دا تي بي. نبقى ليا نعرف دابا اشنو هو لونزيم كي كاتاليز هاد لا رياكسيون.
باش نعرف l'enzyme qui catalyse la réaction غادي نعطيكم واحد القاعدة مهمة اللي خصكم تضبطوها، اللي هي إلا كانت عندي لا تي بي كونسومي كناخد لو نون ديال لو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم، وإلا كانت عندي لا تي بي برودويت كناخد لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم. نشوفو هاد القاعدة هادي ونطبقوها على هاد لا رياكسيون باش تفهموها مزيان. دونك هاد لو غليكوز هذا il est considéré comme substrat و لو غليكوز 6 فوسفات considéré comme produit. هنا في هاد لا رياكسيون عندي لا تي بي كونسومي، دونك إلا كانت ا تي بي كونسومي القاعدة هي أنني كناخد لو نون ديال لو سبسترا بلس لا كاتيجوري دونزيم. هنا لو سبسترا هو لو غليكوز و لا كاتيجوري دونزيم هما لي كيناز. دونك l'enzyme اللي كيكاتاليزي هاد لا رياكسيون خصني ناخد لو نون دو سبسترا ونزيد عليها لا كاتيجوري دونزيم، دونك غليكو ونزيد عليها هاد كيناز. دونك l'enzyme qui catalyse la réaction هو le glycokinase ولا l'exokinase. دونك هنا glycokinase علاش؟ لانه سبيسيفيك للغليكوز، دونك glycokinase. هنا كنقولوا exokinase علاش؟ لان هاد الغليكوز سي ان اكزوز، دونك هنا ماشي سبيسيفيك الغليكوز اكزو، يعني بكاع لي كومبوزي اللي فيهم 6 ديال لي كربون قادر ان هاد لونزيم يكاتاليزي لا رياكسيون ديالهم، بحال مثلا الجلاكتوز او لومانوز. مزيان، دونك ندوزو لا رياكسيون الثانيه هي من الجليكوز 6 فوسفات كتعطينا لو فريكتوز 6 فوسفات. دونك نفس الشيء هنا انطلاقا من التسميه، دونك هنا عندي جليكوز 6 فوسفات فريكتوز 6 فوسفات، ساشون كو هاد لو فريكتوز اي لو جليكوز هما عندهم نفس الفورميل بروت اللي هي C6H12O6، ولكن عندنا لا ديفيرونس سي في الفونكسيون، هذا عنده فونكسيون الديهيد وهذا عنده فونكسيون cétone. دونك إلا كان لو نومبر دو كربون و لو نومبر ديدروجين و الأكسجين هو نفسه، يعني الميم فورميل بروت، كيفاش كيتحول هاد لو جليكوز 6 فوسفات للفريكتوز 6 فوسفات. هاد لا رياكسيون هادي هي اللي كنسميوها رياكسيون ديزوميريزاسيون، وهاد لي كومبوزي هما ايزومير دو فونكسيون. علاش؟ لان كما قلت لكم هذا فيه فونكسيون الديهيد وهذا فيه فونكسيون سيتون. دابا بينا نعرفو كيفاش كتوقع هاد ليزوميريزاسيون. الا شفنا لا ستركتور ديال لو غليكوز و لو فريكتوز كنلقاو بان الفرق كاين او نيفو ديال لو كربون 1 اي 2 ديال الجليكوز مع لو كربون 1 اي 2 ديال لو فريكتوز، الوغ كو لي زوتر كربون راه بحال بحال. دونك في هاد الحاله كيفاش تحول هاد لو جليكوز 6 فوسفات للفريكتوز 6 فوسفات؟ هاد الاش اللي عندي هنا او نيفو ديال الجليكوز كطلع لهاد لو كربون اللي هنا كتولي عندي اش هنا، ثم هاد الاش اللي عندي في هاد البليصه هادي كتطلع لفيغ لجهه او وكتولي او اش. دونك اش اللي هنا بلس هاد الاش هي اش 2، وهاد الاش اللي هنا الا طلعت عند الاو كتعطيني او اش، دونك هي سي اش 2 او اش. وإلا طلعت هاد الاش لهنا دونك غادي تولي هنا دوبليزون اللي هي هنا، دونك كتولي كتحول عندي الفونكسيون الديهيد الفونكسيون سيتون. داكشي علاش قلت لكم تيتسمى ايزومير دو فونكسيون. بالنسبه لا كاتيجوري دونزيم اللي كتدخل في هاد لي رياكسيون، بما ان رياكسيون ديزوميريزاسيون دونك لا كاتيجوري دونزيم هما ايزوميراز. دونك l'enzyme qui catalyse la réaction غادي ناخدو لو سبسترا بلس ايزوميراز. دونك هنا عندي جليكوز 6 فوسفات، دونك فوسفوغليكو ايزوميراز هو l'enzyme qui catalyse la réaction. ثم الرياكسيون الثالثه هي من لو فريكتوز 6 فوسفات لو فريكتوز 1 6 بيس فوسفات. دونك انطلاقا من هاد التسميه ديال الفريكتوز 1 6 بيس فوسفات كيتبين بان عندي فيكساسيون ديال واحد الفوسفات او نيفو ديال بوزيسيون 1، حيت انتقلنا من فريكتوز 6 فوسفات فيه الفوسفات او نيفو ديال بوزيسيون 6 ولينا في فريكتوز 1 6 بيس فوسفات، بمعنى فيه جوج ديال لي غروبمون فوسفات، واحد في البوزيسيون 1 وواحد في البوزيسيون 6. من هنا كيتبين لينا بان عندنا فيكساسيون ديال الفوسفات بحال هاد لا رياكسيون الاولى اللي انتقلنا من جليكوز لجليكوز 6 فوسفات. دونك هنا عندي فريكتوز 6 فوسفات الفريكتوز 1 6 بيس فوسفات، عندي فيكساسيون ديال بي اي. اي كما قلت لكم لا رياكسيون اللي فيها فيكساسيون ديال الفوسفات هي رياكسيون دو فوسفوريلاسيون. وكيجي رياكسيون دو فوسفوريلاسيون دي بان عندي كونسوماسيون ديال واحد لا موليكول دا تي بي. دونك هنا عندي كونسوماسيون ديال لا تي بي، هاد لا تي بي هادي غادي تجمع مع لو فريكتوز 6 فوسفات
باش كتعطيني فريكتوز 1,6 بوسفوسفات بلس ADP. وكما قلت لكم اشنو هما لا كاتيجوري دونزيم اللي كتدخل في لي رياكسيون اللي فيها لا تي بي هي لي كيناز. دونك لا كاتيجوري دونزيم هما لي كيناز. باش نسمي لونزيم في هاد لا رياكسيون هادي غادي نرجع للقاعده اللي قلت لكم اللي هي الا كانت لا تي بي كونسومي. دونك الا كانت دائما هاد الرياكسيون هاد القاعده هادي خصني نعقل عليها مزيان باش انه نضبطها مزيان. دونك الا كانت ال ATP كونسومي دونك ديما كناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم. كنشوف انا لا رياكسيون كيفاش دايره لا ATP واش كونسومي ولا برودويت. دونك هنا عندي ATP كونسومي غادي ناخذ لو نون دو سبسترا بلس لا كاتيجوري دونزيم. سبسترا هنا هي لو فريكتوز 6 فوسفات او كاتيجوري دونزيم هما لي كيناز. دونك لونزيم كي كاتاليز هاد لا رياكسيون هو لو فوسفوفريكتوكيناز. دونك كيتسمى فوسفوفريكتوكيناز 1 علاش لان هاد الفوسفات هذا راه مفيكسي او نيفو ديال البوزيسيون 1. دونك انطلاقا من هاد ثلاثه ديال لي رياكسيون الاولانيين كيتبين بان الرياكسيون الاولى سي اون رياكسيون ايريفيرسيبل و لا رياكسيون الثانيه سي اون رياكسيون ديزوميريزاسيون و لا رياكسيون الثالثه حتى هي رياكسيون دو فوسفوريلاسيون او irréversible. فاش كنقول رياكسيون irréversible بمعنى انها كاتاليزي بار دو انزيم ديفيرون. بمعنى الا مشينا من لو غليكوز 6 فوسفات قلنا كاتاليزي بار لو غليكوكيناز، ولكن الا بينا نرجعوا من لو غليكوز 6 فوسفات للغليكوز غادي تكون كاتاليزي بار واحد الانزيم اخر. ونفس الشيء بالنسبه للرياكسيون الثالثه إلا انتقلنا من لو فريكتوز 6 فوسفات vers le fructose 1,6 bisphosphate راه كاتاليزي بار لو فوسفوفريكتوكيناز 1، ولكن في لوطر سونس غادي تكون كاتاليزي بواحد الانزيم اخر. دونك هذه هي رياكسيون irréversible. من بعد هاد الفريكتوز 1,6 bisphosphate كينقسم لجوج ديال لي كومبوزي اللي هما ديدروكسي اسيتون فوسفات مع الجليسير الديهيد 3 فوسفات. دونك الا تقسم هاد لو كومبوزي كيتقسم من او نيفو ديال لو كربون 3 بين لو كربون 3 اي لو كربون 4. دونك الا قسمنا من النص غادي يعطيني هاد لا ستركتور اللي هنا و غادي يعطيني هاد لا ستركتور اللي هنا. هاد لا ستركتور هي هادي وهاد لا ستركتور الفوقانيه هي هادي. دونك الا شتنا في هاد لي ستركتور بجوج كيتبين ليا بان هاد لا ستركتور هادي هاد لو كربون اللي هنا داير 3 ليزون وهاد لو كربون اللي هنا داير 3 ليزون، بمعنى ان هذا خاصه ليزون وهذا خاصه ليزون. دونك شنو كيوقع باش نحصل على لا ستركتور ديال الجليسيرالديهيد مع ديهيدروكسيتون حيت هادو دابا مازال ما كاملينش، هذا خاصه ليزون وهذا خاصه ليزون. دونك هاد الاش اللي كاينه او نيفو ديال هاد لو كومبوزي هذا هي اللي كتمشي لهاد لو كومبوزي هذا باش كيولي هنا CH2OH وهنا كتولي عندي الفونكسيون الديهيد. فوالا دونك هنا تولي عندي CH2OH وهنا كتولي عندي فونكسيون الديهيد. داكشي علاش هذا كيتسمى لو دي هيدروكسي اسيتون فوسفات وهذا كيتسمى لو غليسير الديهيد 3 فوسفات. غليسير الديهيد علاش لانه فيه الفونكسيون الديهيد وفيه الفوسفات او نيفو ديال بوزيسيون 3. هنا فاش كنقول دي هيدروكسي بمعنى على الهيدروكسي الاولاني على الهيدروكسي الاخر اللي هنا اسيتون بمعنى فيه الفونكسيون سيتون و فيه الفوسفات او نيفو ديال بوزيسيون 3. من بعد هاد لي دو تريوز واحد فيهم هو اللي كيسونغاج ديريكتومون في لا فوا غليكوليتيك اللي هو لو غليسيرالديهيد، alors que le dihydroxyacétone كيخص توقع عليه ايزوميريزاسيون باش نوصلو الجليسير الديهيد وهي الرياكسيون الخامسه. دونك هاد الديهيدروكسيتون كتوقع عليه ايزوميريزاسيون باش يتحول لجليسير الديهيد. من بعد ندوزو لا فاز دو ريكوبيراسيون. اول رياكسيون ديال لا فاز دو ريكوبيراسيون هي من الجليسيرالديهيد 3 فوسفات ل 1 3 بيس فوسفو غليسيرات، وهاد لا رياكسيون كتميز بكون انها فيها برودكسيون ديال NADH+. كي دي برودكسيون ديال NADH+, بمعنى ان هاد لا رياكسيون سي اون رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. بما ان هادي سي اون رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون بمعنى ان هاد لو كومبوزي هذا الا بغيت تحول هذا راه غيتحول سوا بار اوكسيداسيون سوا بار ريدكسيون.
او كنقولوا اوكسيد دو ريدكسيون علاش لان عندي واحد دو كومبوزي اللي هما ان دي بلس مع لو غليسيرالديهيد بغاو يتحولوا الان دي اش بلس هاد 1 3 بيس فوسفو غليسيرال. بينا نعرفوا دابا حنا هاد الغليسيرالديهيد واش كاين في لا فورم غاد ديالو ولا في لا فورم اوكس، ونفس الشيء بالنسبه ل 1 3 بيس فوسفو غليسيرال. شكون اللي بيحدد ليا هادشي؟ هو هاد الان دي بلس مع الان دي اش بلس. عارفين بان الان دي بلس في لا فورم اوكس، دونك الا كانت هادي في لا فورم اوكس ديالها الان دي اش في لا فورم ريدويت، دونك الا كان هذا في لا فورم اوكس غادي يتجمع مع لو غليسيرالديهيد في لا فورم غاد ديالو باش يعطينا ان دي اش في لا فورم ريدويت او 1 3 بيس فوسفو غليسيرات في لا فورم اوكس، بمعنى ان هاد الغليسيرالديهيد كتوقع ليه اوكسيداسيون باش يعطيني 1 3 بيس فوسفو غليسيرات. دابا بينا نعرفو اشنا هي لا كاتيجوري دونزيم اللي كيتدخلوا في هاد لي تيب دو رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون. انطلاقا من التسميه ديال لا رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون، دونك لا كاتيجوري دونزيم اللي كيتدخلوا في هاد لي رياكسيون هما لي زوكسيدو ريدكتاز ولا لي ديزيدروجيناز. دابا بينا نعرفو لونزيم كي كاتاليز هاد لا رياكسيون. ديجا عطيتكم القاعده ديال لا تي بي، دابا غادي نعطيكم القاعده باش انه تضبط الا كانت عندك الان دي اش في واحد لا رياكسيون كيفاش غادي تسمي هذاك لونزيم. القاعده هي الا كانت الان دي اش بلس كونسومي كناخذ لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم، والا كانت الان دي اش بلس برودويت كناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم. دونك ان دي اش غادي نشوف انا في هاد لا رياكسيون واش الان دي اش واش كونسومي ولا برودوي. هاد السهم اللي هنا كيعني بان هاد الان دي اش راه كاينه في لي برودوي، دونك راه برودويت. دونك غادي نمشي للقاعده التحتانيه، الا كانت الان دي اش برودويت غادي ناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم. فين هو لو سبسترا؟ هو لو غليسيرالديهيد، وفين هو لو برودوي؟ هو 1 3 بيس فوسفوغليسيرال. دونك الا بغيت نسمي انا هاد لونزيم غادي ناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم. دونك سبسترا هي غليسيرالديهيد 3 فوسفات، ولا كاتيجوري دونزيم هما لي زوكسيدو ريدكتاز ولا كما قلت لكم لي ديزيدروجيناز. دونك l'enzyme qui catalyse la réaction qui تسمى le glycéraldéhyde 3 phosphate déshydrogenase، ومن التسمية déshydrogenase بمعنى اش libération de deux protons، بمعنى ان هاد ال NADH كتدي معها 2 بروتون. من بعد ندوزو الرياكسيون السابعة هي من 1 3 بيس فوسفوغليسيرات ل 3 فوسفوغليسيرات. من التسمية ديال هاد لي دو كومبوزي كيتبين بان هذا راه فيه فوسفات في البوزيسيون 1 و 3 الوغ كو هذا فيه الفوسفات او نيفو ديال البوزيسيون 3، بمعنى انه عندي ليبيراسيون ديال واحد الفوسفات. باش ليبيري هاد الفوسفات غادي يتليبيرا بلا تي بي. دابا بينا نعرفو اسميت هاد لا رياكسيون هادي. هاد لا رياكسيون سميتها لا فوسفوريلاسيون او نيفو دو سبسترا. علاش؟ لان عندي برودكسيون دا تي بي اون ديور دو لا شين ريسبيراتوار، يعني ما مشيناش لا شين ريسبيراتوار ومع ذلك عندي برودكسيون دا تي بي. وبالنسبه لا كاتيجوري دونزيم اللي كاينه في هاد لا رياكسيون هادي قلت لكم بان كاع لي رياكسيون اللي فيهم ا تي بي لونزيم ولا لا كاتيجوري دونزيم اللي كيتدخلوا هما كاتيجوري ديال لي كيناز. وإلا بغيت نسمي لونزيم كي كاتاليز هاد لا رياكسيون هادي عطيتكم القاعده اللي كتدخل فيها لا تي بي. قلت لكم الا كانت لا تي بي كونسومي دونك كناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم، وإلا كانت لا تي بي برودويت تناخذ لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم. فاش كنشوف انا هاد لا رياكسيون كنلقى بان هاد لا تي بي هادي راها برودويت. دونك غادي نمشي لهاد القاعده التحتانيه اللي هي ا تي بي برودويت لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم. هاد لا رياكسيون هادي ها لو سبسترا ديالها وها البرودوي وها لا تي بي عندي برودويت. دونك انطلاقا من هاد القاعده عندي لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم. دونك ها لو برودوي هو فوسفوغليسيرات 3 فوسفوغليسيرات او كاتيجوري دونزيم هما لي كيناز. دونك لونزيم كي كاتاليز هاد لا رياكسيون هو 3 فوسفوغليسيرات كيناز. من بعد الرياكسيون الاخرى هي من 3 فوسفوغليسيرات
2 phosphoglycérate انطلاقا من التسميه ديال هاد لي دو كومبوزي كيبان بان عندي لو ميم كومبوزي وعندي فقط البوزيسيون ديال الفوسفات هو اللي تشونجا. كان هنا في البوزيسيون 3 الوغ كو هنا ولا في البوزيسيون 2. دونك سي اوتوماتيكمون هاد لا رياكسيون هادي سي اون رياكسيون ديزوميريزاسيون او كاتيجوري دونزيم اللي كتدخل في هاد لي رياكسيون ديزوميريزاسيون قلنا هما لي زوميراز والانزيم هنا كيتسمى لو ميتاز. ثم الرياكسيون التاسعه هي من 2 فوسفوغليسيرات الفوسفوينول بيريفات. إلا قارنا لا ستركتور ديال 2 فوسفوغليسيرات مع لو فوسفوينول بيريفات كيتبين بان هاد الفوسفوينول بيريفات فيه الفوسفات او نيفو ديال بوزيسيون 2 وعندنا واحد دبليزون، وهنا عندي الفوسفات او نيفو ديال بوزيسيون 2 ولكن ما عنديش دبليزون. دونك شنو وقع في هاد لا ستركتور هادي باش تحول لهادي؟ عندنا ليبراسيون ديال واحد الموليكول داش دوزو اللي هي هادي، هاد الاو اش اللي هنا مع هاد الاش اللي هنا كيتليبيراو. دونك الا تليبيرات هاد الاش دوزو غادي تعطيني دبليزون في هاد البوزيسيون هادي. دونك اش من تيب د رياكسيون هادي؟ بما انه عندي ليبراسيون ديال H2O دونك سي اون رياكسيون دو ديزيدراتاسيون et l'enzyme qui catalyse la réaction c'est l'énolase. الرياكسيون العشرة اللي هي من الفوسفوينول بيريفات البيريفات، وهذه آخر رياكسيون في لا غليكوليز. دونك إلا قارنا لا ستركتور ديال الفوسفوينول بيريفات مع لو بيريفات، أول حاجة كنلاحظو بأن هذا فوسفوريلي وهذا نون فوسفوريلي، بمعنى أن هذا الفوسفات اللي كاين أو نيفو ديال الفوسفوينول بيريفات مشى. إلا مشى هذا الفوسفات هذا بمعنى أن هاد الأو اللي هنا كدير دوبليزون اللي هي هادي، أو إلا تدار هنا دوبليزون بمعنى أن هاد لا دوبليزون هادي كتمشي وكتولي عندي CH3. باش نعرف اشنو تيوقع هنا قلت لكم بان عندي فوسفوينول بيريفات فيه الفوسفات او لي بيريفات نون فوسفوريلي، دونك سي اوتوماتيكمون عندي ليبراسيون ديال البي اي بار ATP. دونك هنا عندي برودكسيون d'ATP ونفس الشيء هذه تتسمى ان رياكسيون دو فوسفوريلاسيون او نيفو دو سبسترا كما قلت لكم بحال هاد لا رياكسيون. علاش؟ لان هنا عندي برودكسيون d'ATP اون ديهور دو لا شين ريسبيراتوار. بقى لينا دابا نعرفو اشنو هو كاتيجوري دونزيم. دونك نفس الشيء كاع لي رياكسيون اللي فيهم l'ATP كاتيجوري دونزيم اللي كيتدخلوا في هاد لي رياكسيون هما لي كيناز او لونزيم كي كاتاليز هاد لا رياكسيون. غادي نرجعوا للقاعده اللي كنطبقوا باش نعرف انا لونزيم اللي كي كاتاليزي هاد لا رياكسيون. غادي نرجعوا للقاعده اللي عطيتكم ديال l'ATP. ها هي الا كانت l'ATP produite قلنا تناخذ لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم، وإلا كانت l'ATP كونسومي كناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم. انطلاقا من هاد لا رياكسيون كيتبين بان l'ATP هنا برودويت، دونك غادي ناخذ هاد القاعده التحتانيه، غادي ناخذ لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم. اشنو هو لو برودوي؟ هو لو بيريفات. واشنو هو الكاتيجوري دونزيم اللي عندي هنا؟ هو لي كيناز. دونك لونزيم كي كاتاليز هاد لا رياكسيون من الفوسفوينول بيريفات البيريفات تيتسمى لو بيريفات كيناز. مزيان، وهذه سي اون رياكسيون irréversible، وهذه هي ثالث رياكسيون irréversible دو لا غليكوليز. دونك الا ضبطوا هاد جوج قواعد اللي قلت لكم هنا، الا كانت NADH+ كونسومي تناخذ لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم، والا كانت NADH+ برودويت كناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم، والا كانت l'ATP كونسومي كناخذ لو نون دو سبسترا بلس كاتيجوري دونزيم، والا كانت برودويت كناخذ لو نون دو برودوي بلس كاتيجوري دونزيم. ما بقيش غادي تلقاو مشكل في انك تلقى الانزيم كي كاتاليز لي رياكسيون. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم لو دوفينير دو بيريفات.